السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو هذه ان شاء الله غادي نحاولوا نصحوا ليكزرسيس 14. دونك نبداو بلا كوريكسيون. على ليكزرسيس 14 قالوا لنا في بروميير كيستيون اسكو تما 503 ايتا نومبر برومي. دونك هنا هو نومبر كبير شي شويه كبر من 40. دونك اش غنديرو لا تكنيك pour étudier la primalité المعروفة اللي هي هادي. اش غنديرو هنايا؟ نديرو اون غنمشيو نكالكوليو الراسين كاري تاع داك النومبر اللي عطاونا اللي سولونا عليه واش برومي ولا لا، اللي هو 503. غنهز على حاسبه ونحسب هاد العجبه شحال كيساوي. عطاتينا هي الراسين كاري تاع 503 كتساوي تقريبا 22 فاصلة. ديك الفاصلة حيدة. غنمشي نشوف اشنو هما لي نومبر لونسومبل، نمشي نحدد كاع لي نومبر برومي اللي صغر من 500 اللي صغر من 22. دونك لونسومبل يدي اونتي ولا دي نومبر بروميي inférieur à 22 هي شنو هاد لونسومبل هادي. يلا شنو هما كاع لي نومبر بريمي صغر من 22. نمشيو لواحد ليكزومبل درنا فيه لي نومبر بريمي صغرهم هما هادو. يلا كاينه جوج، كاينه 3، 5، 7، 11، 13، 17، 19 و 23 راه فايته. دونك هادو هما لي نومبر بريمي اللي صغر من 22. غنمشي نشوف الا كاين شي واحد في هادو، الا لقينا شي واحد في هادو كيديفيزي 503 راني با ان برومي. لقينا بان هادو كاملين حتى واحد فيهم ما كيقسم ما كيديفيزي 503، دونك راه 503 ايتا نومبر برومي. نشوف يلا نبداو. واش غيكون ديفيزيبل بار دو؟ واش دو كديفيز 500؟ لا، علاش؟ لان هذا امبير. نشوفوا الطرو واش غيكون ديفيزيبل بار 3 هي ولا لاش غنديرو؟ غنمشيو نحسبوا لا سوم 5 بلس 0 لا سوم تاع سي شيفر 5 بلس 0 بلس 3 تعطينا 8. واش 8 تاني ملتيبل تاع 3؟ لا، دونك هذا راني با ديفيزيبل بار 3. واش غيكون ديفيزيبل بار 5؟ الا رديتو لبال سون شيفر دونيتي هو 3 ماشي هو 0 ماشي هو 5، دونك ني با ديفيزيبل بار 5. واش ديفيزيبل بار 6؟ ما عرفتش. غنمشي نهز على حاسبه وغندير مقسومه على 6 عطاتني الفاصله. دونك 6 راني با ديفيزيبل 503. غندوزو ل 11. غنديرو 503 مقسومه على 11 فيه الفاصله. دونك 11 نو ديفيز با 503. غنشوفو 13 فيه الفاصله. دونك 13 نديفيز با 503. غندوزو ل 17 فيه الفاصله. دونك 17 نديفيز با 503 في النهايه. نديرو دابا درت 17 كندوزو بال 19. نعاود ديك 17 راه جاب لي لا بحال نقصتها. دونك حتى شي واحد في هادو ما كيديفيزي 15. دونك اشنو اون 503 ني با ديفيزيبل بار بي افيك اش كنقصد بي لو نومبر برومي افيك بي ابارتيان لهاد لونسومبل كامله. اشنو كتبت هنايا؟ قلت اون 503 راه ني با ديفيزيبل، بمعنى اخر ني با ديفيزيبل بار بي افيك بي ابارتيان هنا. بمعنى اخر كيف ما بغى يكون بي هنايا راه بي ما كيديفيزيش 503. الوغ شنو ولا؟ دونك 503 مالو اي تان بروميي. من اخر راه بروميي. سالينا مع البروميير كيستيون. نشوفوا ليكزرسيس تاعنا. نشوفوا دوزيام كيستيون. قالوا لنا مونطري بان دوك الاعداد عطاونا 3 تاع لي نومبر تمايا راه نو سون با دي بروميي ولا نو سون با بروميي.
نبداو بلو نومبر الاولاني. غنحاولوا نمونطريو بان داك العدد راه ني با برومي. شنو هو الديفينيسيون بعدا تاع برومي؟ كنقولوا واحد لونتي راه برومي فوقاش الا كانوا عنده اكزاكتومون دو ديفيزور، هو الواحد الان والويمن. اذا هادوك لي نومبر قالوا لنا مونطريو بانهم راه ني با برومي، نو سون با برومي. دونك اش خصنا نلقاو؟ خصنا نلقاو ليهم شي ديفيزور اخر من غير لو ان، من غير واحد وهو النيت وداك العدد النيت. اذا مونطرون ولا فيريفيون مونطرون كو هذاك العدد كامل راه ني با برومي. ليديا شناهي؟ ني با ماشي بار. اشنو ليديا شناهي؟ هو خصنا نلقاو شي عدد كيديفيزي، نلقاو شي نومبر كيديفيزي. ملي كنقول نومبر كنقصد نونتي ناتورال كيديفيزي هذا وما يكونش واحد ومن غير هذا العدد. اش كتلاحظوا هنايا؟ قلنا اذا العقل خص يخدم هنايا، خصك تحاول تلقى شي ديفيزور. ما غتبقاش تقدر، صعيب باش تبدا تقدر لان يقدر ما طيحش على داك الديفيزور. تبعوا معايا غنستعملوا شويه داكشي هذوك لي كريتير تاع الديفيزيبيليتي. كاين هنا الواحد والزيرو والزيرو والان والزيرو. دونك قلنا 1 بلس 0 بلس 0 بلس 1 بلس 0 بلس 1. اشنو درت؟ مشيت كالكوليت بعد هذا كون كان بير وكيخالف جوج، دونك راه ما غاديش يكون برومي. علاش؟ لان كاع لي نومبر برومي راه سون ان بير الا جوج. معنى اخر الا يكون عطيت دابا هذا العدد هذا 1000 ولا نديرو هذا العدد كامل بلا ما نقرا هذا، واش هذا برومي؟ الا هذا راه بير. ملي كنقول بير زعما راه دو ديفيز داك العدد، اذا راه ما بقاش برومي. علاش؟ لان دو كيديفيزي هذا. دونك انا لقيت واحد ديفيزور راه توت نومبر بير راه غيكون ديفيزيبل بار دو. دابا هذاك راه بير، دونك راه غيكون دو كيديفيزي داك العدد. دونك واش هو برومي؟ لا. علاش؟ لان هذاك احنا لقينا واحد ديفيزور من غير الان، من غير الواحد وهو جوج. علاش هذا غيكون ديفيزيبل بار دو؟ لانه بير. نشوفوا دابا هذا. دابا الا حسبنا غادي تعطينا 3 و 3 مالها 3 راه مولتيبل تاع 3. علاش؟ لان 3 يتيكالا 3 فوا 1. دونك هذا العدد هذا راه غيكون ديفيزيبل بار 3. قلنا الور 3 ديفيز هذاك العدد. دونك هنا لقيت واحد ديفيزور من غير 1 والويمن. الور شنو؟ ولا دونك هذاك العدد راه ني با برومي. سالينا مع داك العدد الاولاني. نشوف العدد الثاني. ثلاثة 20 ناقص 1. مونطرون كو هذا ني با برومي. دوكا شنو خصنا نلقاو؟ خصنا نلقاو ليه شي ديفيزور من غير واحد وهو النيت. قلنا تبعوا معايا، شوفوا معايا. ديما امبير على بويسونس ان. صافي، هذا راه توجور امبير. غير شنو هو؟ خص يكون داك الان ديفيرون دو زيرو، ولا الا كان داز ماشي مشكل. علاش؟ الا كان زيرو غتكون ان. صافي، هادي انا ديما امبير على بويسونس ان. هذا راه توجور امبير. قلنا الور دونك ديك 3 كي داير 3 راه امبير. وشنو هو الان في هذه الحاله؟ هو 20. مال هذا امبير. مزيان. دونك الا كان شي امبير ونقصتي منه واحد اش غادي يولي؟ غادي يولي بير. الور 23 موان زان مالو يبير. بما انه بير دونك جوج غيكون كيقسم داك العدد. علاش؟ لانه بير. الا كان بير دونك غيكون جوج كيديفيزي داك العدد. دونك جوج ديفيز 23 موان زان. وهذا العدد هذا
كي داير راه ديفيرون دو دو. علاش قلت ديفيرون دو دو؟ لان في لي نومبر بروميي راه ماشي توت نومبر بير راه ماشي برومي، لا ردوا البال جوج راه بير او برومي. دونك باش نقول هنايا راه هذا ني با برومي خص يكون ديفيرون دو دو. هذا راه كبير بزاف، راه ديفيرون دو دو مي بير بار سويت مالو ني با برومي. نعاود الا باقي ما فهمتوش. بانت ليا 23 هاد الزمر هذا راه كيتكتب على شكل امبير هو 3 أس في هاد الحالة الان هو 20. نساو لي ديك موانزان 3 أس 20 بويسكو 3 اي امبير. دونك غيكون هنا هذا ديك 3 أس 20 غادي يكون امبير. مزيان دابا امبير ونقص منه واحد غادي يولي بير. اذا بويسكو هاد العدد بير دونك غيكون ديفيزيبل بار دو. يا غنقول ديفيزيبل بار دو ولا بطريقه اخرى غنقول بان دو ديفيزي العدد. علاش قلت هنا شرط بانه راه ديفيرون دو دو؟ لان ماشي توت نومبر بير راني با برومي. ردوا البال راه جوج هذا هو لو سول في نومبر برومي لي بير و برومي هو دو. دونك خصني نشير بان هذا راه ديفيرون دو دو. علاش؟ لان الا قلت دونك دو ديفيز داك العدد الور داك العدد ني با برومي. ردوا البال راه دو ديفيز دو مي دو ايت ان بروميي. دونك هذا ديفيرون دو دو. اذا بويسكو ايت ان بير اي ديفيرون دو دو الور غادي يكون ني با برومي. ندوزو للعدد الاخر. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة على بويسونس تروا. نمونطريو بأن تا هو ني با برومي. اون سي كو ولا اون كي داير داك العدد كامل. هاد العدد كامل راه بير. علاش؟ لأن في السون شيفر دو يونيتي كاينة 6 و 6 راه بير. اون بير على بويسونس ان. هذا توجور ديما بير على بويسونس ان غادي يكون بير. ردوا البال ما تكونش هنا الزيرو، ما تكونش هنا الزيرو. دونك نديرو هنا افيك ان ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لان الا كانت زيرو غيولي ان، ما غتبقاش هاد القاعده صحيحه. هاد القاعده فوق الصحيحه الا كان ان ديفيرون دو زيرو. وردوا البال هنا عندي 3 راه ديفيرون دو زيرو. اون سي كو الور غادي يكون داك العدد كامل لا بيسونس 3 مالو اي بير. علاش؟ لان هاد العدد هذا راه بير ديما بير على بيسونس ان. وس اي عدد هنايا اللي كنقصد داك الان راه يكون نونتي. ان نونتي نون نول. من اخر نونتي ناتورال. ان نونتي ناتورال نون نول. هاد العدد هذا ديما بير على بويسونس ان افيك ان نونتي ناتورال نون نول ديما كيكون بير. دونك كيفاش غيكون هاد العدد هذا؟ غنطبقوا عليه هاد القاعده. دونك غادي يكون بير. الور دونك دو ديفيز غيكون ديفيز داك العدد. وهاد العدد هذا راه ديفيرون دو دو. دونك دو ديفيز هاد العدد وهاد العدد ديفيرون دو دو بار سويت لا بيسونس 3 راه ني با برومي. ندوزو للتروازيام كيستيون. تروازيام كيستيون قالوا لنا فيريفي كو بوغ توت ان ابارتين ان هذيك ليغاليتي. دونك هنا باش تفيريفي كاينين جوج طرق. يا غتنطلق من هذه وتحاول توصل لهذه وهذه هي سهله، ولا تنطلق من هذه وحاول توصل لهذه.
اللي سهله هي نطلقوا من هذه، علاش؟ لان هنا كاينه الديفلوبمون وهنا كاينه الفاكتوريزاسيون. من هنا لهنا الا بغيتي تفيريفي من هنا لهنا من اخر تنطلق من هذه توصل لها، كاينه غادي تحاول ديفلوبي وغتوصل لهذه، والا بغيتي تمشي من هذه توصل لهذه كاينه الفاكتوريزاسيون. نديرو السهله اللي فيها ديفلوبمون. قلنا ديما ملي يقول لك فيريفي بان هذه كتساوي هذه، ونطلق من وحده وبقى غادي ماشي دير ليا اون هذه تيغال هذه، الا راه بغينا نفيريفيو بان هادو متساويين وانت منطلق ليا بانهم متساويين، راه الحماق هذا. دونك اش غدير؟ نطلق من وحده وبقى غادي توصل الاخرى، ماشي دير ليا اون هذه. كتقول لشي واحد في القسم مونطري بان هادو راه سون ايغو، اش كيدير؟ كيقول لك اون هادو، راه قلت لك فيريفي وانت كتقول لي راه سون ايغو. دونك نطلق من وحده وبقى غادي توصل الاخرى. انا نطلق من هذه، شنو غندير؟ غنبقى غادي تنوصل لهذه، ماشي غندير هاي اون هذه تيكال هذه، راه قلنا لك فيريفي وانت كتنطلق منها. دوك اش غادي نحاول نرى؟ ان فوا ان هي ان كاري، ان فوا ان هي ان نود بلس 3 فوا ان هي 3 ان، و 3 بلس مع البلس عطاتنا البلس، 3 فوا ان غتعطينا 3 وعاد بلس ديك 6. دونك ان كاري ما كاينش معاه من التجمع، هنا ان بلس 3 ان هي 4 ان، و 3 بلس 6 هي 9. دونك انا انطلقت من هذه وصلت لهذه، هاهي غندير دابا الور ولا دونك ان كاري بلس 4 ان بلس دا، انا انطلقت من هذه وصلت لهذه، دونك هادو راه سون ايغو. مزيان. troisième question قالوا لنا تروفي توت لي فالور دو ان pour que هاد لو نومبر ولا لو نومبر n plus 3 divise n au carré plus 4 plus 9. هذيك pour que غادي ننطلق منها، قلنا يلا تبعوا معايا n plus 3 divise. فهمتوا شنو قالوا لنا بعدا في لا كيسيون ولا لا؟ قالوا لنا ديتيرميني لي فالور تاع n باش يكون n plus 3 ديفيز هاد العدد. غنمشي ننطلق انا من داك ان بلس 3 ديفيز داك العدد. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اشنو هي الديفينيسيون تاع هذا ديفيز هذا؟ دونك كيعني هادشي بان ان كاري بلس 4 ان بلس 9 est égal à n plus 3 fois واحد الكا افيك شنو؟ افيك داك الكا يكون ابارتينا ان. غنكتب الور تحت الور، غير هنا ما بقاش عندي لاسباس، داكشي علاش كحيز هاد الور شويه هنا. اش كيعني هادشي؟ عندي دابا هادشي تيكال ان بلس 3 لو تو فاكتور فوا كا، دوك تعطينا ان او كاري بلس 4 ان بلس 9 سور. دابا عندي هنا فوا غنجيب هادي لهنا غتولي قسمه تيكالا شنو غيبقى هنا؟ غتبقى لنا الكا، وما تنساوش هاد الكا راه ابارتينا ان. مزيان. الور غنمشي لديك انو كاري بلس 4 ان بي، غنعوضها بداكشي اللي كتساوي هي ان بلس 3 فاكتور تاع ان بلس 1 بلس 6 لو تو على ان بلس 3 مال هادشي ابارتينا ان، بلا ما ندير داك الكا من اخر هادشي ابارتينا ان. مزيان. الور دونك هادشي كيتكتب على شكل ا بلس بي سور سي، هادي راه هي ا سور سي بلس بي سور سي. دونك هي ان بلس 3 فاكتور تاع ان بلس 1 لو تو على ان بلس 3 بلس هذا اخر اعتبرت هذا كامل هو ا، وهذا 6 هي بي، و ان بلس 3 هي سي. هادشي كامل ابارتينا ان. دونك هادي على هادي مشات، غتبقى لنا ان بلس 1 بلس 6 على ان بلس 3، هادشي كامل ابارتينا ان. معنى اخر هادشي كامل راه ايتا نونتي ناتوريل. ناخذ التفيتر نحاول نكمل هنايا.
الوغ شنو دابا ردوا معايا البال، قالوا لنا بان هاد لاصوم ابارتينا ان. هذا كي داير الان بعدا الان راه الان ابارتينا ان، دونك ان بلس ان ابارتينا ان ياك. دونك عندي هنا لاصوم ابارتينا ان، معنى اخر اش كيعني هادشي؟ وهذا ابارتينا ان، عندي لاصوم ابارتينا ان. ملي كنقول لاصوم كنقصد هادشي بلس هادشي ابارتينا ان ياك. وعندي هذا كي داير هذا ابارتينا ان، دونك هذا اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هذا تا هو ابارتينا ان، دونك 6 على ان بلس 3 ابارتينا ان. مزيان. الوغ فوقاش ان بلس 3 سور 6 غيكون ابارتينا ان. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان 6 على ان بلس 3 اتيكالا واحد ندير كابريم ابارتينا ان. الوغ اش كيعني هادشي؟ كيعني بان 6 اتيكالا ان بلس 3 فوا كابريم، وهاد الكابريم هنا افيك الكابريم ابارتينا ان. متبعين معايا؟ الوغ اش كيعني هادشي؟ اش كيعني بان 6 اتيكال هادشي فوا كابريم؟ اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ان بلس 3 راه ديفيز 6. هادي هي الديفينيسيون تاع ديفيز 6. الوغ كيعني بان هاد العدد ديفيز 6. اشنو هما لي ديفيزور تاع 6؟ كيعني بان ان بلس 3 اش كيعني هاد العدد ديفيز 6؟ معنى اخر هاد العدد هذا راه اتيكال لان دي ديفيزور تاع 6. اشنو هما لي ديفيزور تاع 6؟ فوقاش شي عدد غيكون ديفيز 6 الا كان كيساوي الان. معنى اخر غنمشي نشوف اشنو هما لي ديفيزور تاع 6. لي ديفيزور تاع 6 كاينه 1 كاينه 2 وكاينه 3 وكاينه 6 نيت. الوغ دابا اش كيعني هاد العدد اتيكال واحد في هادو؟ معنى اخر ان بلس 3 اتيكال 1 ou bien n plus 3 est égal à 2 ou là n plus 3 est égal à 3 ou bien n plus 3 est égal à 6. alors دوكا تعطيني هنا n est égal à شنو؟ اش تعطيني هادي؟ n plus 3 est égal à 1. دونك n شحال كتساوي؟ هي 1 moins 3. 1 moins 3 اللي هي moins 2 او لا n est égal à 2 moins 1 هي 1 او لا n est égal à 3 وهاد بلس 3 غتمشي لهاد الجهه غتولي 3 moins 3 اللي هي 0 و n est égal à شنو؟ est égal à 6 moins 3 اللي هي 3. الوغ شنو؟ دونك واش يقدر تكون n كتساوي موان 2؟ ما تنساوش راه n ابارتينا n موان 2 ابارتينا n. دونك هاد الحاله ما يمكنش. دونك راه n est égal à 1 ولا n est égal à 0 و n est égal à 3. دونك نرجعو قالوا لنا في لا كيسيون trouver toutes les valeurs de n pour que le nombre divise هاد العدد. اذا باش يكون هاد n بلس 3 ديفيز هاد n او كاري بلس 4 n بلس 9 خص يكون n يكون يتيكال 1 ولا بمعنى اخر القيم لي فالور في هاد الحاله هو 1 ولا 0 ولا 3. الى عجبك هادشي اللي كندير ما تنساش دير جيم لا فيديو بارطاجي مع صحابك والله يعاونكم وطلعوا في ريوسكم. واللي باقي الله يرضي عليكم اللي باقي ما دارش ما اشتركش في القناه يشترك في القناه تشجيع لنا على بذل المزيد من المجهود. والله يعاونكم وطلعوا في ريوسكم.